السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. شاهدنا سابقا بالأفلام بعض الحيوانات المخلصة التي تودع أصحابها بطريقة مؤثرة للغاية، لكن هل تظن أن ذلك لا يحدث إلا في الأفلام فقط؟ في الحقيقة لا، ففي الحياة الواقعية تحدث لحظات أكثر صدقا وواقعية من تلك الأفلام. وربما يتساءل البعض، هل الحيوانات تشعر مثل البشر؟ نعم، فقد خلق الله الرحمة في جميع الكائنات الحية، فترتبط الحيوانات بأصحابها ارتباطا عاطفيا شديدا، وخاصة الحيوانات التي ترافق البشر في المنزل. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا حيوانات تودع أصحابها. كرس هذا الشخص نفسه لرعاية الحيوانات بحديقة الحيوانات الهولندية، وعندما أصيب هذا الشخص بمرض خطير وتم نقله للمستشفى، كانت رغبته الأخيرة قبل وفاته هو رؤية حيوانات الحديقة ووداعهم. وبالفعل تم نقله إلى حديقة الحيوانات على هذه الناقلة، وظلوا ينقلوا بين مكان وآخر داخل الحديقة ليودع حيواناته المحبوبة له، وخاصة هذه الزرافة التي نرى كم مدى حبها له، فقد كانت تقبله بطيبة ولطف شديد على خده، وكأنها تعلم أنها لن تراه مرة أخرى. فيا له من موقف مؤثر للغاية. زارت هذه القطة صاحبتها بالمستشفى وظلت جالسة في حضنها، وكأنها تعلم أن صاحبتها تحتاج إلى ذلك، وقد يكون هذا العناق الأخير بينهم، لذلك أمضت القطة نائمة بجانبها لعدة ساعات. في عام 2011 تحطمت مروحية أمريكية تابعة لحلف شمال الأطلسي تحمل عشرات الجنود في أفغانستان بالقرب من كابول، وكان من ضمن الأفراد العسكريين المتواجدين على متن هذه الطائرة المتحطمة هذا الضابط الذي يبلغ من العمر حوالي 40 عاما. وعندما حان وقت دفن هذا الضابط في 19 من أغسطس عام 2011 حضر حوالي 1500 من الأقارب والزملاء والأصدقاء الجنازة، لكن أكثر ما كان يلفت الانتباه في هذه الجنازة هو ذلك الضيف الأكثر حزنا، وهو الكلب الذي كان يقتنيه هذا الشخص. في بداية الجنازة اقترب الكلب من التابوت وظل نائما بجانبه حتى نهاية المراسيم. تأثر الجميع بوفاء هذا الكلب لصاحبه الذي لن يراه ثانية، ويريد الجميع الآن أن يعرف ما مصير هذا الكلب بعد وفاة صاحبه. لحسن الحظ أن من أخذ هذا الكلب بعد وفاة صاحبه هو صديقه المقرب، ويحاول أن يعتني به بنفس الشكل الذي كان يعتني به صاحبه. جلست هذه السيدة بالمستشفى وكانت تعاني من مرض خطير، وتمنت أن يأتوا لها بحصانها التي تحبه بشدة، وبالفعل لم يتجاهل طاقم المستشفى طلبها وأحضروا لها حصانها، فكانت تربيه منذ حوالي 25 عاما، وكانت هذه المرة الأخيرة التي اقترب حصانها منها، فقد ماتت هذه السيدة بعد ساعات قليلة من رؤيته. فيا لها من لحظات مؤثرة. في يوم من الأيام اختفت صاحبة هذه الكلبة من منزلها ولم تعود كما هو معتاد، وبعد أسبوعين من انتظار الكلبة لأن تعود صاحبتها ولم تعد، قررت الكلبة أخذ الأمور بجدية وعليها بالبحث عن صاحبتها دون أن يعرف باقي الأفراد بالمنزل بذلك. تسللت الكلبة من منزلها دون أن يراها أحد، واعتمدت على حاسة الشم القوية الخاصة بها، وبالفعل وجدت صاحبتها بالمستشفى التي تبعد حوالي 20 مبنى عن منزلها. دخلت الكلبة الطابق الأرضي بالمستشفى ولا تعرف ما يجب عليه فعله، فهي تعلم أن صاحبتها موجودة هنا، لكن لا تعرف الطريق الذي يصلها إلى الغرفة.
لاحظ ضابط الأمن بالمستشفى ذلك، فتوجه إليها فوجد رقم هاتف الزوج على طوق الكلبة في رقبتها، فاتصل عليه وأبلغه بما حدث. فجاء الزوج على الفور وأخذ الكلبة وتوجه إلى صاحبتها بالغرفة وجعلها تراها. أثناء معاناة هذا الشخص من مرض خطير في المستشفى، طلب من بعضهم أن يأتي له بكلبه الوفي، وبالفعل جاء هذا الكلب لصاحبه الذي يجهل ما يحدث له، فنرى الكلب وهو يدعوه ليقوم ليلعب معه. كان جونزاليس مشارك في القتال بحرب فيتنام، وأصيب هذا الشخص بجروح خطيرة وشلل، ثم عاد إلى تكساس وقام بتربية الخيول، وأصبح هو أصغر مدرب في الولاية، فقد أمضى 30 عاما في تربيتها، فكان يحبها بشدة. وقبل بضعة سنوات تدهورت حالته الصحية بشكل كبير، وتم نقله للمستشفى وهو في حالة حرجة، فزارته خيوله المحبوبة له في هذا المشهد المعبر عن الوفاء. يسمى هذا الكلب بسولي، وكان صاحبه الرئيس الأمريكي الأسبق جورج بوش الأب، فكان يحبه بشدة لدرجة أنه كان يحضر معه العديد من اللقاءات الرسمية. وقضى هذا الكلب مع صاحبه 6 أشهر فقط قبل وفاته، لكن كان هذا الوقت كافي بالفعل لتوطيد صداقتهما. وعند وفاة صاحبه ظل الكلب يجلس بجانب التابوت أثناء الجنازة ولم يغادر، ثم زاره لاحقا في مكان دفنه. وقد قامت مكتبة ومتحف جورج بوش الرئاسي بتركيب تمثال برونزي بهما تكريما له. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.